السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى، مرحبا بكم خوتي. قضية تاع وفاة مش عارف واش اسمها هذه، سمي روحها مقلشة ولا مانيش عارف. المهم راه في فيسبوك. أولا على كل حال الله يرحمها ويوسع عليها إن شاء الله، الله يغفر لها، ربي هو اللي يغفر الذنوب ماشي حنايا. كامل يقول لك تعليقات باش يقول لك واحد يقول لك الله يرحمها وماتت كذا، كيما دار قال لك ماتت صح، داروها السبيطار البارح اللي الشرطة والحماية للسبيطار الواد يوم الصباح على 8 ماتت مسكينة، راح يديروا لها تشريح قدوة يدفنوها. معلومات أولية يقول بلي ماتت مسمومة، ومعلومات ثانية يقولوا مصران طرطق لها. المهم هذه نشوفوا الفيديو خاوتي. وش بيك كاتيا؟ كاتيا وش بيك عمري؟ لا حول الله ولا قوة. كولون كولون، اسمعي اسمعي اسمعي، تكسلي تكسلي يا خا نندب. كاتيا شكون يعرف دارها بنات؟ الله خطير، أمر خطير بيحصل في أمة محمد. ماشي هذا كيما هذه مانيش عارف علاش تخدم والله مانيش، والله ما مانيش سامع بيها. خاطيتني تيك توك أنا صوالح هذه، ما تخش بث مباشرة ولا نتبع في هذو كيما هذا الإنسان، ما خاطيني خويا. المهم خاوتي حنايا رسالة نوجهوها أصحاب البنات هذو اللي راهم طالعين تيك توك، تلقاهم متبرجة وباينة، لا حول الله ولا قوة إلا بالله. شوف هذه أول عبارة لكم باش تفهموا. شوف شو صار لها قدام البث، تجهر بالمعصية. كاين اللي يقول لك ما تجهرش بالمعصية خويا، يقول لك بالك دير صوالح انت ما تشوفهمش صافي. كيما يقولوا كاين بعض الناس يقول لك مش عارف شا دايره في حياتها، دير في حياة ستر. شوف حنا ما نقطوش السمج بالغربال خويا، انت دير في الخير كي ديرو في العلن معليش مليح، وما تخلي حية في الناس باللي راه يدير بالخير، الناس تشوف انت عندك، ماشي انت دير في المحرمات وتجهر بها تزيد. لا لا يا اخي، احنا هذه الله يرحمها ويوسع عليها، الله يغفر لها ويسكنها فسيح جنانه، والله هو اللي بيدو كلش، هو يدخلك الجنة وهو يدخلك النار، هذه متفق عليها. لا لا لا، شوية احتراما انتم البنات ظل طالعين في تيك توك، استغفر الله لا حول ولا قوة إلا بالله. شوف بكري كانت الجاريات والرقص والحية كانوا يعطوها شغل في عهد القريش والطوالب، الجاريات كانوا هكذاك، درك تبدلت برك، دوك النساء يحوسوا يولوا جاريات. كي راك تشوف طالع عندك انا نلوح ليها في تيك توك ولا مش عارف، يعطيها اسد واحد يعطيها كذا واحد هكذاك صافي، نهجروا بالمعصية. الله لا حول الله ولا قوة. الكولو طلع عليه والله مانيش عارف. يا كاتيا استغفري مولاك يا اختي، نوضي نوضي، تكسلي كسليها كرشك كسليها يا ام اختي العشان. سبحان الله ولا الاحوال، والله صعيب امر شي صعيب. الله ربي يهديكم يا راكم ديروا في التيك توك، الله يهديكم ان شاء الله باذن الله. المهم واحد شويه يخسر شويه، ما تخليش روحك في، الله يهدينا ان شاء الله. والله انتوما شوفوا نعطيكم هضره برك، والله بالك هذا انت المشهور هذا، والله شي مين مشهور، وين مشهور بالفسق خوتي، ماشي مشهور ولا هكذا. انت كيفاه انت 1000 واحد يتفرج فيه في عمر واحد 60 واحد 70 واحد 40 واحد 50، يتفرج لي فيه بنات 13 و 17 و 20، وعلى كل حال نتوما اللي تطلعوا فيهم، كيفاه انت تتابعوا وما يطلعش هكذاك من العلن ومشهور، ما يطلعش من مشهور الشهرة هكذا. جراد جراد نتوما كي جراد تتبعوا وتطلعوا وتوسخوا في هذ البنات. شوية يا خاوتي يقطعوهم، ما تفرجوش اخويا، تلقاه فوت عليه، روح شوف تفرج الصوالح اللي ينفعوك انت، ماشي تفرج في هذا الوسخ اللي دخلوك جهنم. يا الشعب فيق والله، ديروا هاشتاج هاشتاج ما تطلعش المغفلين هذو. شوية يا بن عمي، تفرج واحد داير قرآن معليش اللي معاك، يدير واحد حي مساعد باه تساعدونا نتوما، كي راه دير فسقك وتموت قدام اللايف هكذاك. الله سبحان الله وبحمده. المهم خاوتي اشتركوا في القناة وديروا اللايكات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتهلاو، ما تتابعوناش تيك توكر هذو، خطونا منهم.